هادوما صغار، واش ذنبهم باش يسحروهم ويعيشوهم هكذا؟ واحد كبير كي يسحروه صعيب عليه، ما ادراك ولد صغير. ولاو دوكا وحده كي تغير من وحده ولا تحسدها ولا ما تاديهاش، هي تاديها في ولادها، على بالها باللي هما النقطة الضعف تاعها. واللي يرقوا على ما يرقوش لهادوما ويعالجوهم، ولا شاطرين غير في العباد اللي ما بيهم والو، يدخلوهم في زنقه توسوس. واللي يرقوا حاشا اللي ما يستاهلهاش، يحوسوا غير على دراهم. كي يروح لهم واحد مريض ولا ما يعالجوش، بصح كون يروح لهم واحد لاباس به يقولوا له راك كارثة ويدخلوا في طريق توسوس. على بها الرسول حذرنا من هادو اللي يرقوا، والرقات هي خدمتهم يوسوسوا الناس، حاشا اللي ما يسهلهاش. mais راقي يدخلك في زنقة توسوس، وقد ما توسوس قد ما هو يربح دراهم. مجمع واحد ادا واحد بالسحر ولا وقالوا لك ان الله غفور رحيم، نقول لك ربي ما يغفر لكش، طلعوا لك ال moral برك. ربي يقول لك ما بيني وبين عبدي غفر وبين عبدي وعبدي فلن يغفر. والسحار ما تخافش، تجيك الضربة في الدنيا وفي الاخرة. والرقات نقول لكم ربي يهديكم الا من رحم ربي، ونقول لك ما تزيدوش على هادو الناس، ما يقدر يحس بهم غير واحد كيما هم. خلوا لي commentaire دعموني به وديروا لي abonner خاوتي. سلام.